عندي ربع ساعة لازم امكيج بيها وابدل واكون اني بالسياره. اريد اسوي ميك اب يكون ورديات، وهم مثل ما قلت لكم اسرع سريع. شو مرات اقعد الصبح القى وجهي منور عم بالطاقه. اليوم العكس تماما، اليوم وجهي ما اعرف ايش بيه، كل مسام الدنيا بيه. لونه، شوفوا لونه احمر، تلاحظون؟ واني يعني مستعجله، بقت 10 دقائق. مشكلة انه احب دائما اكون على الموعد واحب الناس اللي تجي على الموعد، بس شوية انطي روح وحياة. ما صارت حياة، صارت ممات. دائما اني المنتجات الكريمية ما اعايرها مضبوط. المنقذ مالتي اللي هو ال beauty blender كلش مفيدة. اني ما ادري ليش عمر قال لي لازم تطلعين بالوحدة واني موعدي بالثنتين. اعتقد عمر يبالغ، اصلا اليوم احد وماكو ازدحامات. حبايبي، اني مو من جماعة المكياج الخفيف ابدا. هذا نفسه راح اخليه على عيني، وعلى عيني تحسوه انطى اكثر. هاي راح اخلي من جوا هم. ذاك اليوم كنت حاطه هاي مال Huda Beauty هذا، سامنتا قالت لي: شنو حاطه اليوم؟ طالع لون عينك كلش حلو. بنات، بس اريد اعرف، بس اني رموشي السفليه اهداب اهداب تنشاف بالمجهر لو كل الناس مثلي؟ شوفوا، هي هاي احبها اكثر، بس هي هاي راهمه اكثر. عمرت ايامي وسنيني هاي. شنو رايكم نمكس؟ خلصت. ميك اب سريع ولا مو سريع؟ okay، ادري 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 مو سريع، بس هذا اسرع ما عندي. بس هيك الشنطة، البس هذه النظارة.